السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم اديتكم معايا جولة ان شاء الله باذن الله غادي تعجبكم وتعجبكم ان شاء الله. راه فيها بدعية تاع قيمة، شنقول لكم classe روعه، كتان تاعهم يهبل ما شاء الله، خدمتهم روعه. وايضا بالنسبة للكتان، وراكم عارفين احنا الصيف نبغوا كتان بارد وكتان يكون مليح. البنات هاد البدعيات كتانهم ما شاء الله و les modèles شابين. وبالنسبة للالوان خواتاتي شنقول لكم، شا تختاروا شا تخلوا. les tailles راه كاين حتى ال quatre XL روعه، غادي يعجبكم le vlog وخاصة للامهات. شوفوا في الاخير كاينه مفاجاة ما شاء الله للامهات. وايضا بالنسبة للتوصيل اللي بزاف استقسوني عليه، طابله هذه راه عندها التوصيل، توصيل لجميع الولايات. غادي هو يوري لكم صفحتهم كما العادة، باديا Top Model. هنا الطابله اللي راها مع طوابل تاع مدينة جديدة مع الجامع الشريفيه، تهودوا غير نيشان حباباتي تلقوا هذا ال bijouterie قدامه كاين طوابل. هذه هي الطابله تاعه قدام ال bijouterie البنات، bijouterie عبد الله. هذه الطابله باينة ان شاء الله تكون تفهموني خواتاتي. و en face ليهم توبه. احبكم في الله، فرجه ممتعة، خليت لكم لهنا والراحة. سلام. صنفامي صنفامي صنفامي. السلام عليكم ديال لبنان. عيطنا بناية صنفامي. بغينا نديرو لهم فيديو شباب، بغينا نديرو لهم live شباب بزاف. صنفامي صنفامي صنفامي. شباب les modèles متنوعين عندنا ما شاء الله اليوم، كلشي جديد كلشي متنوع كلشي. بناية صنفامي. وعلاش عاودنا صورنا هذا الفيديو، صورناه كما نقولوا راه عندنا حاجة جديدة في اخر الفيديو، ما نحطوهاش دروك خرجوا توالى تاع الفيديو باش يتبعوا معنا. راه عندنا حاجة جديدة ان شاء الله، عندنا حاجة جديدة خلونا فيها. الحاجة الاولى راه عندنا جديد robe midi، هذه هذا الموديل الله يبارك. الياس خدمة الله يبارك، طرزه شابه، ال galon حاجة جديدة الله يبارك، style جديد كما يعرفوا les modèles زي ما شاء الله جدد الحمد لله. الالوان تاعها مال les couleurs تاعها ما شاء الله. بصح هذا جديد هذا ثاني، هادو كاع جدد، هادو جديد هذا جدد. وعلاش عاودنا صورنا هذا الفيديو، صورناه كما نقولوا راه عندنا حاجة جديدة في اخر الفيديو، ما نحطوهاش دروك خرجوا توالى تاع الفيديو باش يتبعوا معنا. راه عندنا حاجة جديدة ان شاء الله، عندنا حاجة جديدة خلونا فيها. الحاجة الاولى راه عندنا جديد robe midi، هذه هذا الموديل الله يبارك. الياس خدمة الله يبارك، طرزه شابه، ال galon حاجة جديدة الله يبارك، style جديد كما يعرفوا les modèles زي ما شاء الله جدد الحمد لله. الالوان تاعها مال les couleurs تاعها ما شاء الله. بصح هذا جديد هذا ثاني، هادو كاع جدد، هذا جديد هذا جدد. صنفامي صنفامي صنفامي. الله يبارك، هذه في ال midi بداية صنفامي. باش نذكروا les clients تاعنا هذا الموديل فيه في ال midi في القصيرة وفيه في الطويلة. صح ال midi غير كثير دقيقة منها، هاي la robe midi كيما هكا. هذه ال midi midi c'est-à-dire طالعه غير شوية، ما جاش قصيرة بزاف كيما مرفوده تاعها. تحت الركبة راها مليحة، تحت الركبة جاية مستورة تاعها تاع قد الحال تاع همامه. والطويله تاعها هي، هاي الطويلة تاعها هي في la manche تاعها جاية طويلة في la manche. هذه طويلة ودوك نزيدو نوري لهم بالتفصيل ان شاء الله. الخدمة الله يبارك حاجة جديدة وطوب بزاف. هاي الطرزه تاعها البنات شوفوا، طرزه حاجة جديدة، حاجة شابه ما شاء الله جديدة. وزايدين هذا ال galon indien هذا الله يبارك، galon indien زي طبعا حاجة جديدة. les tailles المقاسات يتوصلوا من ال M حتى double XL. les tailles لباسين هذه ما جايش standard، اكثرية تاع les robes midi ولا كنديرو تاع la taille يجيو بلا la taille، ما يديروش la taille. بصح حنا نديرو la taille. كي غادي نعطيك مثلا هذا، كي غادي نقول لك double XL، هذه عادة في ال midi. كي غادي نعطيك double XL، double XL صنفامي صنفامي صنفامي. double XL كي دايرة شوية هذه grande taille double XL. اييه غادي بال taille ال M نعطيها حقها، ال حقها كل taille وحقها. الله يحفظك. عندنا الموطاد، عندنا هذا ال vert، هذه الزوجة شابه. صنفامي صنفامي صنفامي. عندنا ال rouge double بداية صنفامي. ما شاء الله. شوفوا البنات ما شاء الله شابه كتان تاعها جاي choisette بارد ثاني، جاي بارد تاعها. عندنا ال noir، ال noir تاعها ثاني شابه، الله يبارك. ال noir ثاني. شابه بزاف، حاجة عندها كتان بارد بزاف. Très bien. عندنا ال blanc cassé. شوف blanc cassé كي دايرة البنات. عندنا ال gris تاعها شابه 150. 150. الطويلة تاعها 180، هذه ال milieu طويلة 180. عندنا هاي ال gris ثاني شابه تاعها بالفردو. شوفوا البنات. 120 120 120. ال orange تاعها بال bleu شابه، ال orange تاعها جاي original شابه بزاف. ال orange تاعها ما شاء الله. عندنا bleu pétrole. شوف معايا البنات. عندنا هذه ثاني فيها طرزه شابه بزاف، في même la couleur، les couleurs ما شاء الله تاع les couleurs. دائما نركزوا على les couleurs، كي نديروا les couleurs نديروا حاجة moderne، حاجة moderne tendance. هذه الطرزه تاعها ثاني شابه، هذه في البيوت روس. 120 120 120. ربا بداية 120. شوفوا البنات عاود الموديل ثاني ما شاء الله، فيها شحال من لون. انا نصور بك واحد ربع ساعة وعاودوا لي عندك. شوفوا البنات ما شاء الله. هايلة هذه الله يبارك، الطرزه تاعها شابه هايلة، les couleurs الوان ما شاء الله. يا وليد ميدي واو. 150. 150. donc غادي نوريكم les modèles اللي طوال. 150 premièrement، هذه الموديل تاعنا حنا ما كاينش اللي عندنا. وهذه الطويلة تاعها ثاني شابه. يا درا البنات، هذه الموديل اللي طويل، بدعية طويلة كما نقولوا حنايا. منها جاية باردة، منها جاية هميه شابه، جاية قيمة، هي جاية برود وجاية قيمة. نيش عندك الصح. قادر تخرج بها، قادر تحمل بها، قادر تلبسها في الدار ثاني حاجة فوزي الله يبارك. ما تخرج بها les manches تاعها عندي، les manches تاعها جاية طويلة، كان داير الله يكرمك شتي. هايلة même la manche تاعها طويلة ثاني جاية هميه. نيشان فاهم تاع شابه، c'est vrai classe هذه ثاني. الالوان غادي نعاودوا الالوان. شو les couleurs اللي كاين في الطويلة كاين في القصيرة. هي مليحة. صحيح les couleurs، c'est-à-dire وحده عجبتها طويلة، هذه شافتها طويلة كيفها نعطوها في القصيرة. صحيح خويا صح. كاين في ال milieu. صح. الوانها من الله يبارك. كاين هاك. شوف هذه ثاني شابه تكون بيضاء في الجهة، هذه ثاني orange. شوفوا البنات ما شاء الله كل لون كل شيء. هاي هاد bleu pétrole ثاني شابه بالنوفنجي. هادو كاع كاين في الطويلة وفي القصيرة كاع الالوان. صحيت خويا. هذا ثاني شابه. شوفوا البنات. هذه ثاني شابه ثاني ما شاء الله. ما شاء الله. السومه هذه 180، نعاود نذكرهم، هذه الله يبارك تاع قيمة وشابه والطرز والبارده كاع باينها 180. صحيح. والجملة ثمنها حاجة باينة، غادي يدي جملة من 10 الفوق غادي السومه تكون قل. السومه تاع الجملة وحدها، دايرين جملة ودايرين détail. صحيح. غادي تجينا خصك شايله la série يكون من 10 وطلع الجملة تاعها. صحيح. سمعتوا البنات الجملة السعر تاعها يتبدل، بصح الجملة اللي تدي 10 مثلا كيما هكا بدعيات ولا هادو 180 اللي طوال كيما هكا واللي قصار 150. كاين هذه bleu gauloise شابه، شي même les couleurs ما شاء الله، les couleurs شابين، الموديل والتناسق تاع الطرز تاعهم ما شاء الله. صحيت كتلها بارد. هنا دايرين ال bordeaux بال noir التصويره. لاباس خويا حفظك. نعم واه هادوك صار خصك même هنا يتبدلوا. شوف في هذا الطرز هنايا كاين يتبدلوا. كاين هذه ال vert تاعها شباب بزاف، les deuxième vert يمكن يا دار البنات الخدمة كي دايرة، خدمة زعما شابين، خدمة متقونه شابين. هذه بالك تروحي في الحانوت يقول لك بلي 350 ولا 360، حنا عندنا غير 180. الحمد لله. واللي يبغي يعاود على روحه يبيع على روحه ولا راه premièrement هنا ونديروا له سومه الجملة ثاني. صحيت خويا سلمك. هذه بعدا روعه البنات. شوفوا les couleurs كاع ما شاء الله. شوفي عاود هذه هذه شابه هاي كاع شابين ما شاء الله، شابين. عيد غاية واحد عيد كيما قلت صراحة تاع عيد تاع خرجات لا تاع عيد غاية. بالموطار تاعها شابه. هميين. ها les couleurs، ها الله يبارك، سبحة حلوة الله يبارك، جي les couleurs. هذا الخير الله يبارك. قلنا في الطويلة 180 وفي ال midi 150. توصيل كاين كاع الولايات، توصيل عندك 100,000 عربون CCP باش confirmer la commande تاعك. واللي يبغي يجي هنا مديجي يشري هنا يعاونني اكثر، خير من التوصيل وخير من العيادة تاعي اللي يجي مرحبا. واللي راه بعيد ثاني نرسلوا له شي. عندنا القانون تاعنا تاع التوصيل راه باين كي دفع مسبق 100,000. واه دفع مسبق باش confirmer la commande. اختي غني الله ما غادي لا تغنيني لا تغني هذيك نيشان 100,000 ما دير والو خويا. هذه هي باش كي توصل سلعته يعني قيمة ال retour شايل. هذه هادو كملنا لكم مع هنا. عاود غادي نديكم موديل واحد اخر اللي راه كاين في الطابله. غادي نبداو بسم الله. شوفي كاين هذا deuxième modèle تاع اريال. هذا كنا ورينا لكم، هذا عاودنا وفرنا منه الله يبارك الله يبارك كيما نقولوا. كان فيه la marge ما شاء الله. هذا داو عاودوا بان اللي دا لبسه واللي دا عاود البيع دا عاود البيع، وعاودنا جبنا وفرنا. صح الموديل كاين حنا اللي عندنا هذا. نعاود ناكد بلي الموديل ما تلقيه فيه حتى بلاصة. الكتان تاعها جاي بارد بزاف، خدمة جاية شابه. même l'arrière تاع هذا l'arrière فيها ولا شوفي ورينا غير l'arrière. L'arrière كاين بزاف les modèles l'arrière في السوق، c'est-à-dire les arrières معاودين بصح هذا في جديد. L'arrière تاعها في ال nouveau في 2024. صحيت حنا رانا وفرناه حصريا exclusif لينا. هذه موديل شباب، القيطه تاعه حاجة روعه، القيط تاعه جاي عوادي الله يبارك خارج ان شاء الله. فاهمك العقاد كالعادة تعرف نفتي بلي نخدم بالعقاد ويعرفوني les clients دروك اللي راه يخدم بالعقاد. العقاد اصلا انا ماهمش كاينين، قلناها وعاودناها بصح حنا انا موفريهم نجيبوهم لنا من الكابون نخدموا بهم هنا. المهم ال client يدي حاجة نيشان متقونه وشابه، متقونه وشابه الله يبارك. هذه هي، هذه شي كل واحد اللي بغى يسميها، كاين اللي يسميها الجزائرية، كاين اللي يسميها style marocain، كاين اللي يقول التونسية، كل واحد رانا كاع جوارين كيما قلت. اللي يلبس style مرحبا بك. هذه نبدو باش نبدو بال vert ان شاء الله 180. الله يبارك الخدمة تاعها كي الخدمة الله يبارك فينا تاعها. العقاد تاعها جايين assorti، شو même كاين تناسق بين العقاد وال tissu ولا هذا فيه blanc cassé، هذا ال blanc cassé، هذا العقاد ال vert، هذا العقاد ما كاينش خلوطه. c'est-à-dire كي نعطيك حاجة متناسقه ان شاء الله. هذا 150 قصيرة يخدم تاعها حلو خويا. هاي محلولة حاجة هنا، تبغي la couleur هذه شوفوها صح. صح الكتان تاعها بارد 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 بزاف، شوف جاي بارد ورطب جاي. لا روحي منا امي تسير، روحي منا حاجة غير جبدي غير شوية روح نصوروا ندير live الحاجة. ايوا غير باش نسال تهبل même la couleur تهبل هذه كاع ما شاء الله. صح هذه شابه انا عجبتني la couleur هذه ستيفا كاع كل واحد واش يبغي. انت عجباتك كاين راه noir كاين les couleurs كاع كاين des fois اللون يبين الخدمة. ايوا هذه نعطيك بالمثال، شنو نعطيك اهمية الختم شابه باش تعرفي بلي كلشي راه متناسق. عندك الصح الله يبارك. تشوفيها تقولي نديها كما قلتي مع ال noir، هذه ال noir ديها توريا ما شاء الله. شوفوا البنات هذه ثاني، شوفوا اللون الاسود اللون هذا مع بعض، كلشي متناسق اختي، ماشي غير نخدموا ونبيعوا حاجات. شوفوا هنايا حتى في اليدين البنات اللي بسلامتها هكا تكون سمينه معمره في اليدين وافيين هنايا. شوفوا البنات هذه ناكد لكم عليها وافي اليدين الله يبارك قداش الحمد لله. الله يبارك هذو غير اليدين قداش. Très bien. كنا كاين هاد البودروز. ارواحي ميرسي ارواحي. كاينه هادو المشكل. لا انا نقول لك مهنية الحاج. نعاودو خصنا في ال rouge brique. واخا كاين هادي ال rouge brique تاعها couleur originale. صح brique originale. هادي هاد la couleur بدات هادي راهي tendance خرجت à la mode هاد العام. هاد la couleur بدات خرجت في المغرب. خرجوها في l'Europe تاع 650 700 خرجوها هاد la couleur، خرجوها هي والموطا. هادو زوج خرجوا des couleurs principales راهم à la mode. صح هادي rouge brique الله يبارك. شوية باش ال noir مع ال noir، rouge brique مع rouge brique، خدمة ما شاء الله. القيط نعاودو ناكدو حنا ما نديروش الجيلاتين ولا الكولا ولا كلشي يتخيط، كلشي يتخيط. حنا عندنا خياطة ما عندناش جيلاتين. Les paires جايين 3D شابين ما شاء الله. هادي عندنا في ال rouge brique، هاي ال rouge brique تاعها. مور ال rouge brique نروحو direct لل jaune، جايين توالمين مع بعض. شوفوا البنات ثاني هذه شابه الله يبارك. العقاد ركزوا على العقاد شوف الخدمة تاعها. Très bien. كاينه في المقال، كاينه هذه المرة. شوفي معايا كان الوفاة تاع العرض الله يبارك قداش. العرض الله يبارك قداش. نيشان الله يحفظك. les tailles لباسين هذو فيهم من ال L حتى double XL. كاين هذه bleu marin هذه نيشان بزاف هذه. شوفوا بالنسبة لهذا الموديل راه فيه شحال من لون ما شاء الله، فيه الوان ما شاء الله كما تشوفوا معايا. هذا فيه 9 الوان. 9 ما شاء الله. ال rose الله يبارك. c'est la couleur شابه هذه. حلوة شابه بزاف. عندك الصح. الحمان juillet août ما تلقى غير la couleur باردة هذه ما تربطش. voilà. الله يبارك. الخدمة جاية بال blanc cassé شباب الخيط تاعها. الله يحفظك. نعاودو نذكروا رانا دايرين promotion دايرين 180. 180. موديل خاص بنا. الجملة اللي يدير جملة كاع الموديلات. كحلة double XL. روح original qualité. كحلة double original qualité 1800. رانا دايرين promotion 180. صحيح. سعر الجملة راه باين. يتبدل البنات سعر الجملة ينقص كي تدو 10. من 10 للفوق. voilà باش يسمعوا ويفهموني. شي كاين بزاف اللي تقول يعطيني خصني بين ندير لك 4 ولا 5. هذا ماشي جملة. ماشي جملة. ما كيفاش. هذيك تاع الدقة. هذه كاين صح. هذه ثاني شابه البنات. الصحة. الله يحفظك خويا. هاي ملبوسه هنا في الماركة باش تشوفوها البنات. كاين ال vert تاعها شباب بزاف هذا ثاني. كتان الله يبارك. لا كتان ما شاء الله بارد. كتان بارد ما شاء الله. الموديل جبنا وعاودنا جبنا وعاودنا، لكن للاسف الشديد هذا راه في الكمال. على l'arrivage التالي، على l'arrivage التالي خص الموديل شباب بزاف وتمشى ما شاء الله وحاجه قيمة. هذه هذا الموديل بالذات اللي تبغي كما نقولوا اللي ما تبغيش حاجة ثقيلة في الملعه ولا الاخر ولا قفطان ثقيل ولا حاجة ولا دايرين هذا style جاي خفيف شباب بزاف، جاي خفيف و qualité شابه بزاف. tissu تاع جاي هما جاي Vibram neuf D بال foil. شوفوا البنات هنايا بال galon، هذا galon تاع حر 100%. هذا ثاني مخيط ماشي زعما لاصق بال. شوفوا البنات انا غادي نقولوا لهم اختي ماشي مشكلة، ما غاديش غير نهضروا حنايا. voilà فاهموا. la manche تاعه مخدومة شابه بزاف، style تاع ال manche تاعه الله يحفظك. les couleurs فيه شابين بزاف. شوفوا ثاني كاين هذا اللون. شوف غير XL، كاين اللي XL يدير قدرها، حنا XL تاع الله يبارك وافيه لباسه. 190. كاين فيه حتى 4 XL ما شاء الله. شوفوا البنات فيه la taille كبيرة بسلامتها. هذا اللي يحوس صحاب اللي يحوسوا la taille كبيرة ويحوسوا يخيطوا كاع، انا موفرين لكم 4 XL. صحيت même في اليدين البنات وافي هنايا في اليدين البنات. اسمح لي الله يخليك ولي لي اليدين هاكا. اليدين تاعها الله يبارك قداش. هاي موفرين اختي كل حاجة، كل taille عطينا حقها. واخويا هذه ثاني اللون شباب هذا، هذه مع الحزامه corail. واو شابه بزاف. la couleur شابه يعطيك الصحة. وهذا الثاني la couleur ما شاء الله. دايرين 190. شوفوا البنات هذا motif الزاوج ما شاء الله. الاول اختي شفت زوج هاي هكا مدور col bateau كيما هكاك. هذا شي col bateau كيما هكاك، ها هو القفطان solde 190 col bateau. اما الثاني الزوج هذا موديل الزوج ثاني همي. مالك 190. الياس شكاي والله هذا شيء bleu galaxy هاك تيحبوش ولا ماشي مشكل، غير من باش ما نقلبوش في التصوير. هاي راه كاين هكاك bleu galaxy بزاف. la manche تاعها جاية طويلة الله يبارك. هذا ثاني صندامي تاعها جاي حر ثاني في ال original. ربا بنايا صندامي. هذه deuxième couleur فيها l'orange تاعها شابه. شكون ال couleur تاعها؟ فيها l'orange تاعها هاي شابه تاعها. la couleur ثاني شابه. la couleur شابه. هذا ثاني كاين l'arrivage تالي ثاني مابقاش منه. كاين هذا ال vert هذه. شوفوا البنات ما شاء الله. ثاني شابه ثاني vert ال blanc cassé ثاني جاي شابه. la marque هذا الموديل دايرنا 190. كاين بقى l'arrivage ثاني هذا ثاني شوية. هادو زوج هادو تاع le cœur هذا ولا الروندا، كل واحد كيقول لها تاع le cœur. هذا بقى لنا l'arrivage ثاني تاليه صح، راه متوفر حاليا ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله. هذه هي المفاجاة. شوي كاع خونا نديرو promotion، كبارات نديرو promotion، كاع صغارات ما سمحناش فيهم هاد الخرج. الله يحفظك. صغارات كاين غير حاجة غادي نقول كلمة قبل مادام تصورها غير كيما نقولوا، هذه بالك دراهمها كيما نقولوا بالك راهي فايت 50، 50 ولا فايت 50، دراهمها راس مالها فايت 50. اما اللي الصغار اختي انا درتها لهم 50. يعطيك الصحة. هذه هي راك تشوفي جاية روب شابه بالكروشي، مخدومة بال crochet، la vibrane satinée، vibrane تاعها الله يبارك جاي satinée. هذه دايرها لهم 50. يعطيك الخير. شايله شوفي l'âge نفهموا غير حاجة واحدة باش نفهموا. l'âge فيها من عامين، فيها من عامين، هذه فيها من عامين حتى ل 10 سنين. هذه من العامين البنات حتى ل 10 سنين. هذه شيء بغينا نفهمهم غير في الاخر يفهموني مليح حنا باش ما يصراش سوء تفاهم. هذه فيها من العامين حتى ل 10 سنين. من العامين حتى ل 10 سنين هذه 50 ديالها 50. صح. ولا دراهمها بالك راهي فايت 50. معليش درتها للصغار كيما هكا باش الصغار كاع يلبسوا كيما نقولوا، دايرها لهم 50. 50 اللي يجي ديما في les tailles كيما نقولوا هادو في les tailles هادي في les tailles كبار. دروك درنا même les tailles تاع كبارات شغل تاع شيرات عزبات صغارات كيما نقولوا من 12 عام حتى 16 عام. من 12 عام حتى 16 عام دايرها ب 70000. 70000 واه. صحيح 12 عام 16 عام دايرها 70000. toujours ثاني تاع 12 عام 16 عام راس مالها فايت 70000. معليش دايرها 70000. ومن عامين كيما هذه 4 سنين. هذه تلبس 3 سنين 4 سنين هذه دايرها 50000. فعندها من عامين 10 سنين دايرها 50000. ان شاء الله. من 12 عام حتى 16 عام 70 دايرينهم 70000. صحيح. نوريك الله عندها هادو ثاني فيهم الالوان وفيهم les couleurs هذه ان شاء الله. شوفي هذه فيها واحد 8 الوان ولا 9 الوان هذه. donc نقول لهم les couleurs. صحيح. كاينه هذه قلنا تاع 50000 فيهم من العامين حتى 10 سنين. صح. الوان قلت لك فيهم واحد 8 الوان 9 الوان، فيها واحد 8 9 تاع les couleurs. ان شاء الله. كاينه مثلا هذه اللي راهم عندنا واجدين كاينه هذه شو جاي الكروشي تاعها جاي شباب même متقونه صغيرة مخدومة متقونه الله يبارك. ان شاء الله. الكروشي تاع la manche تاعها جاي شابين، وال tissu تاعها جاي vibrane satinée، شغل جاي بارد، تاعها جاي بارد شباب بارد بزاف وجاي همي شباب. دايرها 50000 50000. كاين ال noir تاعها شابه. صح. taille صغيرة هذه تاع 3 سنين، هذه 3 سنين 4 سنين. لبس من 12 عام حتى 16 عام. اي ما شاء الله. هذا الموديل هذا جاي فيه ما فيش صغار، فيه غير من 12 عام 16 عام. هذه الصديق جاي standard تاعها تلبس 12 عام 14 عام 16 عام جاي standard. هذاك التان تاعها شباب بزاف، فيها l'empiècement من تحتها. هذا الله يبارك ما شاء الله. تلبس تاع 14 16 هذه دايرها 70000. صحيت خويا مليحة. هذا 140 ولا 160 وهي سمتها 70000. دايرها 70000. دايرها 70000 من 12 عام حتى 16 عام. شحال من اخويا هذه؟ 70000. هذه 70000 وهذه 50. شي même اختي كاينه غير حاجة، même تكون وحده petite taille رقيقه هكا كثيرة هكا. واه نيشان. تلبس S ولا تلبسها تلبسها ثاني نيشان عندك الصح. طيب هذا راه solde، راه super promotion، super solde كيما تبغوا، دايرنا غير 70000. الله يبارك مخدوم ب l'empiècement ب les strass كتان premier choix. هذه في شابه بزاف l'empiècement، هذا دايرنا 70000. صحيت خويا. 12 عام حتى 16 عام. وهذا دايرنا 50000 من عامين حتى 10 سنين. صحيت. الكبار تاعهم من 12 عام حتى 16 عام، من 12 عام حتى 16 عام دايرنا 70. شحال دير هذه؟ هذه 50000. شوفوا البنات هذه هي la page اللي بغى يتواصل معنا الصفحة تاعنا هي باجا توب موديل. هنا الارسال اللي يكون في ولايات اخرى ولا يبغي يستفسر ولا حاجة ولا هما les lives تاعنا كاع حاطينهم هنايا. هذا باديا توب موديل يرسلنا message ويدير la commande تاعه، la commande تكون versement عربون 100000 par CCP. ونرسلوا لها la commande تاعها، سواء كانت وحده ولا 10 ولا 100، نرسلوا لها الولاية تاعها. لا بغى في تمنراست نرسلوا لها حتى تمنراست. صحيت. توصلها امانتها في الحفظ. اللي بغى يجي عندنا من جديدة ثاني مرحبا به. جامع الشريفيه، كي يدخل جامع الشريفيه طريق الطوابل، ال coin الاول لا ال coin الزوج à droite واحد 100 متر هكاك ولا غادي يلقى bijouterie عبد الله ولا bijouterie هنايا، والطابله تاعنا راهي en face هنا، والتوبة راه في ال côté تاعنا، التوبة تاعنا. توبه يجيكم منا البنات، منا مع الطوابل موراهم. هذه هي، c'est bon. هذه هي، ومرحبا بالجميع. الله يحفظك. اللي بغى يبيع جملة مرحبا به، اللي بغى تدي قطعه تلبس مرحبا به، اللي بغى يجي يدي الكادويات ثاني مرحبا به. حاب الكادويات زعما شغل هادو ولا هادو هميين. كيما نقولوا كاع هميين. هميين، ما شاء الله. ما شاء الله ما يعرفهاش باللي. ان شاء الله يحفظك خويا. صحيت. بارك الله فيك. شكرا، صحيت.